السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم من جديد في القناة تاعنا. ما تنساش خوتي j'aime، اشتراك في القناة كما العادة. خلونا نشوفوا كل جديد وكل حصري لاتحاد العاصمه. المهم يا خوتي، ما زلنا مع مشاكل اتحاد العاصمه، وان شاء الله عن قريب راهي تفرى خوتي ونولوا ان شاء الله كما زمان. خوتي، بداية تلطيخ صورة بن شيخة عبر صفحات باينة لمن منسوبة، باينة خوتي، غرض ديالها إدخال الشك في النادي وفي اللاعبين اللي جابوهم باللي ضعاف وباللي انتدابات كارثية. نحكي على روحي خاوتي، انا شخصيا مكاش اللي بدل لي الصورة نتاعي والنظرة نتاعي على بن شيخه. عبد الحق بن شيخه مدرب ما شاء الله، الحقيقة خوتي اخلاق وكل شيء. المهم نرجعوا لكلامنا هذا، يدخل في منهج مدبر. بعد السوبر خوتي شفنا مشاكل مفتعله، وهي اللي خلات مدرب يهرب وخلى النادي يولي نقطة الصفر. حقيقة اتحاد العاصمة رجعت إلى نقطة الصفر، والمشاكل راهي تزيد. وراء ذلك هي الأموال والفائدة، كل شيء على جال مصلحة شخصية. وعلاش كل مرة تخرج خلية إعلامية تبرر إدارة باللي خاطيها وبزاف صوالح؟ ما فهمناش وراء هذا الشيء، لم أفهم. كل المدربين اللي سبقوا من قبل، عنتر يحيى، الغالي، هادي، بن واحي، بن شيخة، كامل خوتي ماشي ملاح، كامل ماشي ملاح، الا الادارة هي اللي مليحة. ما على باليش، الحكم ليكم، خلينا في التعليق est-ce que هي راهي على صح ولا هذو كامل المدربين اللي خرجوا من باب ضيقه هما اللي على صح. والله ماني فاهم خوتي، هنايا بقيت بلا راس. نزيدو خوتي، بالك الجميع في بيت اتحاد العاصمة مناصرين كامل يجتمعوا يهضروا هضرة واحدة باللي نعرفوا باللي الإدارة فاشلة من قبل وغير مؤهلة لتسيير فريق اتحاد العاصمة، ولكن حبنا وعشقنا للنادي خلانا ندفع بالفريق إلى الأمام وننسى الحديث عن كوارث هذه الإدارة. ليكن لقب إفريقي هو الشجرة التي تغطي الغابة، وأكثرية بن شيخة. بن شيخة هو الشجرة التي تغطي الغابة، فهمتوني؟ والحاجة الخطيرة بزاف التي لم تحدث في تاريخ هذا النادي هي البيان التافه الكاذب الذي يتهجم على جماهير اتحاد العاصمة، وهي الوفية الوحيدة لنادي اتحاد العاصمة. هناك أشخاص يحبون المصلحة الشخصية، ولكن أنصار اتحاد العاصمة يحبون مصلحة الفريق وفقط، ألوان اتحاد العاصمة وفقط. وهكذا حاولت تلطخ سمعة الجمهور بأشياء بعيدة عنا ومسيئة لنا، ومكاش اتحاد العاصمة ما يعرفهاش باللي اتحاد العاصمة حضارة، mais هي حبت تلطخ سمعة الجمهور. ونزيد لكم حاجة خوتي، الهدف من هذا البيان هي تفرقة الجمهور، تفرقة أنصار اتحاد العاصمة، وحاوس يقسموهم على اثنين ولا ثلاثة. هذا الغرض نتاعهم باش يقدروا ويحبوا واش يديروا هما. علاش؟ باش يغطوا خرايبهم كما نقولوا، ويغطوا الفشل نتاعهم. وحنا نطلبوا ان شاء الله يخرج بن شيخه ويوضح كامل بدون خوف، يحكي كامل اسباب مغادرة نتاعو، عادي ما فيها والو. كاين انصار يقول لك هرب، وكاين انصار بزاف في التشكيك كما نقولوا، محاولة تشكيك. يخرج عادي ويدير لنا تصريح ويقنعنا، وهذه هي اللي حابينها. وحنا كأنصار من هذا المنبر واش نقول، ما كاش اللي يقدر يفرقنا على نادي اتحاد العاصمة. سبحان الله، العشق والحب هو اتحاد العاصمة، وان شاء الله نبقاو بيد واحدة خوتي، ونهار السبت نكونوا بقوة. هذه هي الحاجة اللي حبيت نقولها، نهار السبت نكونوا بقوة في الملعب، نساندوا الفريق حتى للقطرة الأخرى. هذه لازم نكونوا يد واحدة خوتي، وإن شاء الله يا ربي فيها خير خوتي. باش نكونوا في حسن الظن، هذه بعض الكلام منقول من بعض صفحات اتحاد العاصمة، هما طلبوا باش ننشروا هذا الكلام. أنا بعض الكلام مني وبعض الكلام من صفحات اتحاد العاصمة، جبتو من صفحات اتحاد العاصمة باش نكونوا متفاهمين خوتي. و partagez خوتي maximum ما تقدروا، partagez maximum. المهم خوتي، انا نقرا لكم واش قال ياسين بن منور. مطالب جمهور اتحاد العاصمة واضحة. ولا تستدعي كاتب لإعادة صياغتها حتى يفهمها مجمع cerveau. إقالة صفار ومحاسبته مع إقالة قريشي وعودته من حيث أتى، وعودة اتحاد العاصمة الجزائر لأبنائها الذين دافعوا من جيوبهم خلال فترة انتقالات حتى توج النادي بالبطولة. نزيد نكملكم واش نشر خاوتي ياسين بن منور. منذ صيف 2020 غادر الهادي عبد الغاني، غادر عنتر يحيى، غادر جميل بن واحي اللي هضرنا عليهم قبيل خاوتي، والآن غادر عبد الحق بن شيخة، والآن يريدون أن يغادر الجمهور لأنه يزعجهم كثيرا. بينما بعض الأنصار يقولون صفار ورفاقه ناس ملاح كما نقولوا. أنا قريت لكم إلا القليل من كلام ياسين بن منور. اللي حاب يكمل يروح ال page تاعو فيسبوك خاوتي ويشوف واش نشر كلام في الصميم، ضربهم في الصميم خاوتي. وعندي كلام اللي مازال يتهجم على عبد الحق بن شيخة، نقول له ربي يهديك، لقبين قاريين ماشي بالساهل باش تجيبهم، وماشي بالساهل باش تسبو هكذا وتشتمو، مهما يكون ما دار والو ما تسبوش. الرحيل وفقط، هو رحل في صمت، الحمد لله شفنا منه غير الخير، وهو كما نقولوا مدرب خلوق بزاف، يستاهل كما نقولوا يستاهل كل تحية من اتحاد العاصمة. وهذو الجايحين اللي مازالوا يسبوا فيه ويقولوا ارحلوا مزيان اللي راح، لا لا خوتي معليش، راح ربي يسهل عليه. اتحاد العاصمة ما كاش كبير عليها، هذه على بالنا بها خوتي. المهم نشكروه، كل تحية لعبد الحق بن شيخة، وإن شاء الله بالتوفيق مع نادي آخر. هذه هي خوتي اللي نقولوها له هنايا بلا سب ولا شتم. شتوه كيف خرج والأحداث راهي تتطور ومازال يبان إن شاء الله، راه يبان كل شيء من القدام، راه يبان كل شيء إن شاء الله. هو كما حكينا خرج من باب ضيقة، معليش ما يهمش. المهم الآن هو هدف تاعنا هو الإدارة الفاشلة هذه يتنحاو كامل، لازم خوتي يد وحدة. يوم السبت نزيد نعاودها، يوم السبت كلنا في ملعب دار البيضاء، يد وحدة خوتي، ما كاش اللي يفرقنا، ما كاش اللي يفرق أنصار اتحاد العاصمة، نبقاو يد وحدة. المهم خوتي لحقنا نهاية الفيديو، ما تنساش j'aime، اشتراك في القناة إذا ما كنتش اشترك، ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله. ونقول لكم خوتي السلام عليكم، سلام عليكم.